مساء الخير عليكم البنات. اليوم راح ندير معكم فيديو ماشي تاع طياب، ماشي تاع لي غاتو، ماشي تاع لي ديسير. اليوم راح نقول لكم بعض من مشترياتي. عندي شحال وانا نضمن لهم هاد المشتريات، واليوم كيما نقولوا قررت نوض الصباح، قررت درت شغلي، خرجت باش نشري هاد الامور اللي خاصيني في لاشين يوتيوب تاعي. دوك بون نبداو بالامور الصغار. شريت انا هادوما، حسبهم لي 10000 للوحده الباكي. شوفوا شحال شابين، دوك نوريكم الداخل شابين وبريزونطابل، ميم لي كولور تاعهم ما شاء الله. شوفوا الداخل كيفاش دايرين، على بالي كامل راكم تستعملوا فيهم. هادوما بوغ لي سالاد لي ديكور، ديروا فيهم زيتون كاشير وفرomاج ديكوريو بهم، تشدوا بهم تاني الشاورما تاعكم. كيما نقولوا حنا عده استعمالات. هادوما اللي قلت لكم شريتهم 10000. شوفوا لو بري تاعهم بزاف كيما نقولوا في متناول الجميع. شريت هادوما تاني عجبوني، هادوما تاكوس شاورما، تحبوا تشدوا بهم لي بابي موشوار. هادوما جوست بوغ كيما نقولوا حنايا للطياب الكوزينه، حاجه سبيسيال كويزين. سورتو الا كانت عندكم هكا اون فات تاع دراري صغار ولا نقولوا ديكوريو بهم. شوفوا شحال شابين. تاني حسبهم لي 10000، فيهم 10 في الباكي. هامليك هاد لي دو موديل، نتمنى هاو الفيديو يبان يكون موضح مليح. شريت هادوما تاني، هاد المسيسكه تاني الديكور. قلت لكم متعددين الاستعمالات، عندكم شاورما، عندكم تاكوس، عندكم بزاف امور. ان شاء الله تشوفوا معايا دي فيديو نستعمل فيهم هاد المشتريات اللي شريتهم انايا. هذا تاني حسبه لي 10000، فيه شحال من واحد. دوك نفتح لكم الباكي، شوفوا شحال ملاح وتاني سوليد وشابين بريزونطابل. شوفوا ما شاء الله عليهم. انا نحب هاد لي تروك صغار. تاني شريت مغارف كانوا خاصيني. شوفوا شحال شابين، حسبهم لي 35000 للستة. شابين تاني حاجه بالطبع ماشي لامبورط كوا. دوكا كل واحد كيفاش يتحسبوا عندهم. هادوما انا كانوا خاصيني، جبت في لارجون وجبت في الدوري. بون شريت هديه تاني كامل على بالنا نسحقوها في المطبخ. هذه الشوكولا بلون، شوكولا نوار، ولا باش نديكوريو، وحاجه بخاتيك يسمى تخدموا بها ما شاء الله. هذه بون هذه شريتها لواحد الغطاء تكسر لي الهدايا. شريته تاني حسبه لي 10000. شريت هادوما شوفوا شحال شابين. هادوما دي فيغ هكا، دي بتي فيغ. شوفوا شحال شابين، حسبهم لي 7000 الواحد. انا هذاك واش فضل لي الصرف، جبت زوج ندير فيهم من الخل الزيت، ولا ندير فيهم كاش حاجه حتى كي نقفل السته ندير لكم فيهم واحد الديسير بزاف بنين ان شاء الله على ربي. شوفوا لا كاليتي تاعهم ولو بري تاعهم بزاف ريزونابل. قلت لكم خلاهم لي 7000. شريت تاني هاد السنيوات سبيسيال بيتزا، 25000 للوحده. وتقال على بالكم البنات ماشي حاجه وخلاص، شغل كي ترفدوهم ما يتعوجوش. شوفوا راني نعوج فيهم ما يتعوجوش، لا بون كاليتي ما شاء الله، ولو بري تاعهم بزاف ريزونابل. وشوفوا شحال شابين يعني ما شاء الله. نتمنى يعني تستفادوا من المشتريات تاعي. انا شريت الحاجه النيسيسير اللي راني محتاجتها في قناتي. يسمى باش نديروا اون شان يوتيوب ماشي ساهل، لازم توجدوا لها، لازم كل حاجه بالطبع. ننصحكم حاجه تاني اللي تاتيري المشاهدين. انا لاشين تاعي مازال جديده، راني نتعب بزاف لي فيديو، نسبه المشاهده بزاف قليله، بصح ان شاء الله ربي يوفق الجميع. الحاجه اللي تاتيري المشاهد هي لا بروبروتي ومام ما عن هكا كيما نقولوا يكونوا 25000 15000 ولا، وراح تحطوا حاجه شابه، والمهم تكون مقيقيه ماشي مشقه. وكيما راكم تشوفوا هنا شوفوا شحال شابين. قلت لكم دي بلا ما شاء الله. شريت هادوما تاني حسبهم لي 1000 راك للوحده، وتاني لا بون كاليتي. شوفوا شحال شابين ما يلصقوش. انا هاد لا ماتيير عندي ديجا راني خادمه بها ما شاء الله. حسبهم لي 1000 راك للوحده، صافي جاوني 12000 في 12. هاد ليمول باذن الله تعالى راح ندير لكم فيهم واحد الوصفه، هي اول وصفه راح نديرها فيهم، البيتزا السائله. انتظروا الوصفه تاعي ان شاء الله عن قريب. بون قلت لكم هنا احسبهم لي 1000 راك. شوفوا شحال شابين ومتعددين الاستعمالات، يسمى ما حاجه براتيك، حاجه شابه، وزيدون بليس لا ماتيير تاعهم ما تلصقش. هادو لي مول ديالي. دوك نوريكم واحد الحاجه انا كنت بزاف شاحنه عليها ومتمنيه نشريها، وشريتها الحمد لله ربي حقق لي الحلم ديالي. هي هاد الكاس. دوك تشوفوه البنات شحال الشباب وهايل ما شاء الله. انا عجبني، نتمنى نتوما ثاني يعجبكم معايا. انا نحب لي كولور، علاش؟ باش كي نكون ندير فيديو ولا كيما نقولوا لي كولور يمدوا لي نظاره ما شاء الله.
هاوليك الكاس ديالي هذا اللي كنت حباتو، هاوليك شوفوا شحال شباب، والله غير كنت متمنياتو حبيتو، شريتو اليوم كي خرجت، والسومه تاعو بزاف معقوله. شوفوا شحال شباب، حسبوه لي 50,000، يعني لو بري تاعو قلت لكم ما شاء الله. فيه لي كولور، فيه انا حبيت لو روج قلت لكم باش كي نكون فيلمي ديجا. شوفوا لو فات اللي رفت هكا لاكام، شوفوا كيفاش راه يبان. نتمنى تاني يكون عجبكم هذا، ولا مبورط كال حاجه راكم حابينها ماذا بيا تخلوها لي في التعليقات. ما عندي شويه هذاك لو بو تاع المشاهدين، انا فيه خير وبركه. دوكا ندوزو لي زاسيات اللي كنت حابه نشريهم. قلت لكم هادو كامل شريتهم للقناه، ما شريتش زعما نقولوا سيريه ولا، شريت كل حاجه. شريت هادوما بوغ لي صوص، زعما نقولوا اون سوب، لامبورط كال حاجه اللي نقولوا تسحق غميقه. شريت هادوما 3، حسبهم لي 40,000. هاو داير لهم السولد هاد السيرفيس، حسب لي هاد 3 40,000. وماشي لامبورط كال حاجه، يسمى حاجه بالطبع، حاجه كيما نقولوا ميم كي تحطوها ولا تبريزونتي بيان. كيما راهو موضح هنا قدامكم، اشاك فوا نقول لكم كيما راهو موضح قدامكم. توت فاصون انا هذا هو لو ستيل اللي نحبه. ودوكا سي ديغو انا ليسونسيال هاني نوري لكم واش شريت ونمد لكم لو بري اون ميم طون. توت فاصون هادو كامل في شراكه راهم دايرين بزاف السولد، سواء في الماعن ولا في اللبسه. نقول لكم مرحبا بكم. شريت ثاني هادوما، شوفوا شحال شابين، ميم سيرفيس. انا ما حبيتش ندير ان ميلونج، شوفوا شحال شابين. انا هادو حسبهم لي كامل 52,000، فيهم 4. حسب لي الصغير هدايا، واللي تحتو هذا شويه غامق ثاني. نجم ندير فيه واش نحب، انا نحب حميس، دي سالاد، البوراك، واش حبيت تمام لي غاتو. حاجه ثاني بزاف شابه. قلت لكم حسب لي هادوما في 4 52,000. هاوليك وانا عندي سيريه كومبلي، سما جوست بور لاشين، ماشي زعما الطابله ولا حاجه لاشين ديالي، ماشي ما جبت سيرفيس كومبلي، جبت واش نسحق انايا. هذا درت لكم به فيديو، هذا حسبه لي في 3 50,000. ثاني قلت لكم سولد. شوفوا شحال شباب، شوفوا الغفلي ديجا تاعو كيفاش راهو يبان هنايا. انا نحب هاد لي كولور، نحب زعما حاجه نقولوا تاتيري بزاف كيما هذا. انا عجبني بزاف، على بالي نتوما باذن الله تعالى يعجبكم. شوفوا شحال شباب ما شاء الله عليه. قلت لكم هذا حسبه لي كامل 50,000 في 3. عندي الكبير وعندي الكروز وعندي هدايا تاع الشربه، لي ليغوم لي سوب. واش نحب انا، نحب تاني طعام وندير المرقه هنايا، هذا بوغ لي سالاد ولا لي غاتو. المهم ندير فيهم كامل واش نحب. شوفوا شحال شباب ما شاء الله. نتمنى يكونوا عجبوكم مشترياتي. وعندي هادو تاني شريتهم. هذا شريته على جال السليطه ولا شلاضه بيتنجال ولا حميس، المهم حاجه اللي كيما نقولوا بوغ لي سالاد. هذا ما كان ولا اللحم الحلو، دوك سا ديبون انا واش نحب نحط فيه. هذا حسبه لي كان زميل للواحد، شريت انا 3 15,000 الواحد. شوفوا شحال شباب، ماشي حاجه وخلاص، حاجه كيما نقولوا بالشن والطبع. مام شوفوا لي كولور تاعو ما شاء الله. شريت انا هذا قلت لكم الحميس ولا سليطه ولا لامبورط كال حاجه اللي نقولوا فيها شويه لاصوص هايليك. وهذا شريته للبوراك، سبيسيال بوراك. شوفوا شحال شباب تاني البنات ما شاء الله. انا عجبوني معني، ان شاء الله انتم تاني يسمى يكون عندكم لو ميم جو معايا. وهذا شريته ميم عندي دي سالاد زعما شويه نقولوا الكميات، الزيتون المرقد. هذا حبيت ندير سيريه في 3 يسمى باش نمشيهم مع بعض كيما راهو موضح هنايا. شوفوا شحال شباب البنات، والله ما شاء الله. نتمنى يعجبوكم يا ربي. وشريت هدايا، هذا راهو داير طوندونس هذا العام. هذا الوسمو نسيت اسمهم واش يعيطوا لهم، ليسونسيال. انا عجبني، درت لكم فيه دي روسيت. انا حتى لميت معني اللي شريتهم وقلت ندير لكم فيديو لبعض مشترياتي. هادو هما المشتريات. قبيله ما كنتش نفيلمي لكم، ما كنتش معليه لاكام شويه، نوري لكم الكاس ديالي هذا كي نقربوا. شوفوا شحال شباب البنات ما شاء الله عليه، يعني والله لا كولا كيما نقولوا كيما زايده فيه عتاب، الله يبارك. نعاود نوري لكم هاد الزوج كيسان اللي شريتهم هنايا. هادو لي كويار اللي قلت لكم ماشي لامبورط حاجه، شغل حاجه شابه على بها، حسبها لي 35,000. هاي اللي كيما هو موضح هنا. شوفوا شحال شابين. وهاد المسيسكات الصغار هادو ما سبيسيال كويزين. قلت لكم طراشن، تحبوا طراشن هكا عندكم ينفتح طفل صغير، ولا تحبوا لي ساندويتش شاورما تاكوس، لامبورط كال حاجه اللي تتشد بالمساك ديكوريو بهم. باسكو حنا على بالنا باللي الجزائريين ياك العين تاكل قبل من الفم، ونحبوا الديكور، نحبوا حاجه
كيما نقولوا اللي تبريزونتي لنا بيان. هادو ما المغارف جبت في لارجون قلت لكم او في الدوري كيما راهم موضحه هنا. جبت هاد المسيسكات ثاني نوتر موديل كيما راهم موضح هنا ثاني. شوفوا البنات شحال شابين لي كولور تاعهم، سوا هادو ولا هادو شابين بزاف وحاجه سوليد ماشي لامبورط كوا. شوفوا ماشي زعما كيقول لك ديميل تقولي نشريها ونرميها انا، ولا غير حاجه شابه بالطبع. هادو ما تاني على بالي كامل راكم تستعملوهم، حسبهم لي تاني ديميل. شوفوا شحال شابين ميم لي كولور تاعهم باهيين يعني الله يبارك. قلت لكم هاد القرعه تاني نسحقها انا بزاف بوغ لا ديكوراسيون تاع لي كيك ولا لا كريم ولا هادي براتيك شغل حاجه تخدموا بها خير من تستعملوا لابوش في حاجه صغيره. وهادو ما سنيوات قبيله ما كنتش معليه لاكام هام ليك. شوفوا لي كولور تاعهم شحال باهيين وزيدون بليس حاجه سوليد ولو بري تاعهم بزاف بزاف ريزونابل. بون البنات اليوم شاركت معكم المشتريات تاعي وتقاسمت معكم الفرحه باسكو راني فرحانه بهم بزاف ما نكذبش عليكم. شغل لاشين يوتيوب تاعي داري دوزيام راني كيما نقولوا نشهر فيها بالعقل بالعقل. راني ندير لكم ميم دي روسيت ما شاء الله وكامل مجربين وريوسيت ميم كي سوا في البنه ولا لا بريزونطاسيون ولا ميم كي ديروا روسيت ماشي اللي راح تندموا عليها ولا تفسدوا لي زانغريديون ولا دراهم باطل. نو او كونترير كاين دي روسيت يعني كيما نقولوا بلا ما نحلف راني نخدم بهم صافي دي زاني ماشي عام ولا زوج صافي دي زاني. كاين اللي عندهم 20 كاين. نتمنى كيما نقولوا تشاركوا في قناتي تشجعوني. مرحبا بكم عندي. نتمنى تاني تشاركوا القناه تاعي مع العائله تاعكم مع الاحباب مع كامل زعما مادام استفدتوا منها خلوا الغير يستفيد. انا القناه تاعي هذه دايرتها ماشي باش زعما كيما نقولوا ما على باليش وشنو، انا دايرتها بور لو بليزير باسكو نحب الطياب نحب لي غاتو نحب نقول لكم مرحبا بكم في قناتي والف مرحبا. سلام سلام. والى عجبكم مشترياتي وعجبكم لوغو تاعي نتمنى تكتبوا لي في التعليقات. نقول لكم مرحبا بكم امسيه سعيده. سلام سلام.